بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على من قال فيه حسان بن ثابت: نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وخص له من اسمه ما يجله فذو العرش محمود وهذا محمد. اللهم صل على سيدنا. نرحب بكم جميعا في هذه الأمسية المضمخة بعبير الشعر والمحلات بتواشيح القوافي، ونرحب بشعرائنا الأربعة الذين وفدوا إلينا من المشرق والمغرب ليتحفونا بأجمل قصائدهم التي بثوا فيها مكنونات قلوبهم ولواعج نفوسهم، ليخرج الشعر سلسالا عذبا رقراقا من القلوب قبل الشفاه، ويدخل الشغاف قبل القلوب، فيزيد الحب والشوق والإمتاع لجمهور بيت الشعر الذي اعتاد الحضور لسماع القصائد الرائعة في قلعة الشعر العتيدة وفي إمارة الثقافة المجيدة على حاكمها صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي، عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة. ألف تحية وألف سلام. أقول: طريقك بسم الله ينمو ويثمر، ودربك بالرحمن والضاء أخضر، أيا سيدي سلطان شارقة الهوى، لجودك من كل الأجاويد أكبر. يراعك خط الرمل عمران دولة، ويسراك يمنى والذراعان كوثر، وتلك العيون الزرق لا بحر خلفها، فكل بحار الأرض منها تفجر. وكما نخص بالشكر دائرة الثقافة في الشارقة وبيت الشعر ومديره أسد المنابر وسلطان القوافي الدكتور محمد البريكي، له منا ألف تحية وألف سلام. نرفع له قبعة الود والحب والاحترام، وتبقى الشارقة مجدا على جبين الشمس يركض للأمام. يقول أبو تمام: ولولا خلال سنها الشعر ما درى، بغاة العلا من أين تؤتى المكارم. نبدأ هذه الأمسية الجميلة بشاعرنا الأول من أرض شنقيط موريتانيا، وهو شاعر وإعلامي قدير، له دواوين مطبوعة ومشاركات مقروءة ومسموعة. يقول واصفا نفسه: أنا لغز هذا الكون يا عرافتي، فلتشرحي للعالمين بروقي، وإذا اشتهى التاريخ كشف هويتي، فأنا سليل عروبة إفريقي، فرحاب أحلامي فضاء تخيلي، وبراق معراج الرسول رفيقي. رحبوا معي بالشاعر جاكيتي الشيخ سك. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. مساء الخير، مساء الشعر في شارقة الشعر والثقافة، مساء الشعر في حضن دائرة الثقافة بالشارقة، هذه الدائرة التي احتضنتنا ونحن بعيدين هناك في أوطاننا، حين فتحت لنا بيوت الشعر وحين نشرت لنا دواويننا. نشكرها على هذا الجهد برعاية صاحب السمو الدكتور الشيخ سلطان بن محمد القاسمي حاكم الشارقة. أشكر كذلك عراب الشعر الصديق والأخ محمد البريكي، هذا الأخ الذي قدم للشعر وقدم للشعراء ما لم يقدمه غيره في زمن كاد الشعر أن يذوب في مجالات أخرى. استطاع هذا الرجل هذا الشاعر أن يجمع الشعراء سواء في مهرجان الشارقة للشعر العربي أو في هذه الأماسي الشعرية. سعيد بوجودي مع كوكبة من الشعراء المبدعين، سعيد
بإلقائي للشعر أمام هذا الجمهور. بساط النور. يممت أقطار المجرة لا أرى إلا بساط النور يجتاز الذرى، يرتاد غيبا كاشفا حجب المدى ليغوص بي ليخوض بي سر الحياة الأكبر، فأراك مكتملا أرانا هالة، وأرى الوجود إلى سناك تسمر، وأرى جلال الله فيك تجسدت آياته فلأنت أبهى ما يرى. يا من قصدتك كي تبدد حيرتي، فإذا بذاتي منك تنهل كوثرا، وإذا بأنفاسي ترتل شجوها وكأن داودا بها قد زمر، فلقد عبرت الدهر كنه بشارة، وانداح بالغفران ذكرك مذ سرى، بشت بمقدمك الحياة، وقد دنت زهر النجوم تحف وجها أزهرا، فصحى ضمير الكون بعد سباته ليكون عن عظم الولادة عبرا. مرحى رسول الله، مرحى رسول الله سيدنا الذي جئت الخليقة منذرا ومبشرا، أبدا تجللك القداسة، تنطوي من قلبك الدنيا وتبقى أطهرا. أنوارك الأسنى لقومك أشرقت فقلوك وامتشقوا أذاك تجبرا، فذويت مغترب العقيدة بينهم من بعد ما كنت المثال وأكثر. كم أكبروا فيك المحامد كلها إذ دمت بالمجد المؤثل أجدرا، حتى أتتك نبوة من ربك امتعضوا ومدوا جهدهم كي تنظرا. عرضوا عليك الملك محض غواية لتصير كسرى أرضهم أو قيصرا، بسطوا لك الدنيا فلم تنزل لهم عما يروا فيه الضلال المنكرا. وخيبة المستمسكين بجهلهم، ما كان ما يوحى حديثا يفترى، ما كان إلا جلوة قدسية وأنرت للإنسان منها الأعصرا. تدعو إلى الإسلام دينا أظهرت أديان كل الأنبياء ليظهر، وسريت للأقصى المبارك ليلة وترا لنحمد بعد هذا كالسرى. ثم ارتقيت إلى السماوات العلى لتسيح في عبر الجلال وتخبر، فرأيت عند المنتهى يا سيدي ما لم ير الراؤون في أفق الورى. مستنطقا غيب الزمان وعارفا من أين تغترف الحقيقة أبحرا، وأتيت تبعث في النفوس سلامها وتشيد الأرض اليباب لتعمر. كانت خطى الإنسان في عبثية فأعدت للخطو السداد مظفرا، مستمسكا بالعروة الوثقى، وهل كالعروة الوثقى أمان في العرى. تلك المحجة والصراط لأنفس تهفو إلى وجه الجلال لتنظر، ولقد هفوت وكيف لي أن يرتقي جسدي بروحي، لا سماء ولا ذرى إلا إذا ما ذبت فيك، وإنني قد ذبت فيك وحق لي أن أسكرا. معراج. يا من بحضن جمالك المسحوق وطن يؤذن معلنا تطويقي، وطن تلوح على مدى بصماته مني الجذور فيستثير بريقي. يا من بحضنك كل ما أملته مذ جئت في فلك الحياة طريقي، دفء وحس مرهف وطلاوة وطقوس حب شعشع التشويق، وقداسة جفت خطى عمري لها فالآن ضخت بالدماء عروقي. يا أعظم امرأة لجأت لظلها من بعد ما ألف النوى تمزيقي، قسما لحضنك أنجلي شمسا أنا أنوي على كل الوجود شروقي.
أجتاز أودية السموم مهاجرا للذات، أنشب في الذرى تحديقي. أجتاز أودية السموم مهاجرا للذات، أنشب في الذرى تحديقي. يا فك الذي لم يستطيعوا فكه عن سائس الأبقار، حاد النوق. وإذا اشتهى التاريخ كشف هويتي، فأنا سليل عروبة إفريقي. عمر تعلق في مشارف أفقه، وحضارة تمتد للفينيق. أدمنت للإنسان عشقا ثائرا، لأعيد دفء سلامه المسروق. هذا أنا، كل انكشافاتي رؤى ترتاد فوق المستحيل سموقي. فرحاب أحلامي فضاء تخيلي، وبراق معراج الرسول رفيقي. فاستبشري حبا ولا تستهجني، أن هز أركان المدى تحليقي. كوني على قدر احتمالات الجوى، أملا تلألأ في ظلام الضيق. لا تعبسي في وجه نورسك ابسمي، فأنا يغيض إلى زلالك ريقي. سلطانة الجمال، ما الذي شدني لحبك بغتة؟ أي سر أحيته كالعمر لفتة؟ حسنك الصارخ الذي شد غيري، ها أنا بالجمال أؤخذ تحته. كم سواي اكتفى بجسمك شكلا، وأقام الصلاة يعبد نحته. ثم فوجئت مدركا أن غيري ضيعت معجزات وجهك وقتا. أنت سلطانة الجمال، فيا ليت الذي قد كشفت يكشف. ليته خلف عينيك الماستين، بريق قدسي أتيت أفضح صمتا. فاغفري لي صراحتي، كمحب قلبه لا يطيق بالكتم كبته. حبه يبعث الموات حياة، ولو اغتيل لا يطاوع موته. فلتكوني روحي دما، بصماتي جسدا، أصبغي على الحب نعته. لن أطيق البقاء دونك وحدي، أنت بعض الذي تعقبت صوته. أيتها البحر، أنا وحدي مدرك مقدار ما تستأهلين، وأنا أجهل جدا قدر ما تستأهلين. فهبي أنك أم، وهبي أني جنين، ولديني مرة أخرى لأحيا مرتين. أنت بحر وعلى الشاطئ أشتر الأنين، قد توجست من المجهول خوفا كسجين. آكل الخبز صباحا، آكل الخبز صباحا، آكل الأرز زوالا، آكل الكسكس ليلا، وأنيسي شايصين. أنا لا أطمع في وصلك، إذ قد تصبحين عنصرا يحيا نشازا في رؤى مرضى الظنون. ولقد أحببتك الحب الذي لو تدركين، لتهورت معي من حيث لا تستشعرين. واحترقت الآن عشقا، وتمرغت بطين. ها هنا أيتها البحر على الشاطئ أشتر الأنين، وأصلي مثل صوفي، بل الصوفي مثلي. أعشق الذات التي مذ ذبت فيها، ذبت في قلبي وعقلي. ها هنا أيتها البحر أصلي ها هنا أيتها البحر أصلي، حيث أستسقي وأستعصف، أستعشق ظلي. ها هنا أيتها الوعد وقد سمرت نعلي، وعلى بابك هل بابك مفتوح لأجلي. ها هنا أيتها الوعد وقد سمرت نعلي، وعلى بابك قد شبكت بالحيرة جهلي. أتسلى بدمى الحب، دمى الوهم كطفلي، وعلى بابك هل بابك مفتوح لأجلي. ها هنا ينخرني الحب ويستمرئ ذلي، ها هنا يشتعل القلب جوا إن لم تطلي، ويذيب الشوق أعصابي. هنا يذبل حقلي، فإذا الجنة صحراء، إذا الصحراء تغلي، إبلي عطشا، وآفاق المدى أعجاز نخلي. فأطلي، أنت روح الحب يا روح حياتي، أنت ظلي،
وأنا ظلك يا بعضي وكلي، وأشكركم.